طب بالله عليكم مش موضوع الطول هذا عامل مشكلة؟ تلاقي واحدة طويلة ماخذة واحد زموكة، او واحدة زموكة ماخذة واحد طويل، ليش؟ يعني انا الطويل الوحيد اللي بتذكر اني عرفتها بحياتي صمدت العلاقة تقريبا 12 ساعة، بعدين قالت لي يا اخي انت زنخ. حتى بتذكر هاي البنت كنت لما انكت قدامها كنت احس النكت حلوة، بس بعد ما اخلص النكتة تطلع فيي هيك تقول لي اه طيب بعدين. ما هيهم في الفيلم حلوة وطويلة واخذت بالونة بالاخير، شفتوه؟ بالونة، بالونة اللي حبته. بعدين بتطلع لك امك بتصير تقول لك مالها بنت عمتك، والله انها بتعمل الملفوف يا مسكا. يما بدي اكل ملفوف، انا بديش اكل ملفوف، بديش اكل ملفوف. يما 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 ضاع عمري وانا اكل ملفوف، يما حشتونا ملفوف ليوم الملفوف، انا بديش ملفوف، انا بدي هاي اسكالوب بانيه. بدنا هاي نفوت على الدار تكون لابسه شورت وتقول لي عملت لك اسكالوب بانيه وسلطة بيكون اسمها اخوان شنفري. من يوم موعينا على الدنيا وصينية الدجاج بالبصل وملفوف وورق عنب، يا مشان الله يا زلمة راح يبطل عارف شو بده ياكل، ارحموني. ايه شو الكلام الفاضي هذا يا جماعة الخير؟ دجاج بالبصل، بعدين بدها تنوع دجاج بالبصل مع البطاطا هيك دور. ونفس الحلو بتاع من واحنا اولاد صغار، كاستر بسكوت الشاي عليه شوكولاتة مش عارف وين جايبينها ومهلبيه. تفتح سناب يا زلمة بتلاقي وحده لبنانية عامله لك حلو مسمياه اوتش وان فوي، ويا بدي زي هيك يا جماعة الخير. فوتوا عليك في الدار بس يقول لك جبنا لك حلو، انت طبعا بتكيف، ايش جبتوا لي؟ هريسه، جبنا لك هريسه، هريسه يا زلمة، بديش اكل هريسه يا زلمة، بديش اكل هريسه بعرضك. بدناش احنا، بدناش، خلص انا بدي اطلع من هذا الجو. بدنا وحده بتحكي بالآل، بس تقول لي انا قلت لك، انت قلتي لي يما مسكاهن. تكون قاعد مع وحده من قرايبك وتصير تقول لك مالك بتطلع، تقول ما بتطلعش علي، طب بتطلعش بلاش خزمة لك عينيك التنتين، طبعا انت بتنفصم، اح ايش في، ايش العيلة هاي، ايش في بعد بتطلع يا زلمة. وبس تيجي تفرجي للعيلة وحده لابسه ضيق بتصير تقول لك كنتوا تفضحونا يم يما. انا هيني رسالة بوجهها للعيلة الكريمة اللي حتزوجها شورتات، ما في شورتات لابو موزة، حنضلنا انا وياها قاعدين بالشورتات، مش حنلبس، مش حنلبس، حنقلب طنطات، حقولها bonjour وهي تقول لي بنجور، ونضلنا نشمط bonjour للصبح. بديش خلص، انا بدي اقلب هيك، ها بدي اقلب زنخ bonjour. ضاع عمري يا زلمة وانا اطلع على كف شبات ونشوفهم لابسين ومتلبسين، بتكون انت قاعد زي الهبيله بتطلع عليهم. طب انا بدي كمان يعني، خذوني مع. بتصفي بالاخير مع صاحبك بصير يقول لك والله بعرف لك كشك هالقهوه، يا والله بعرف لك كشك كذا وكشك هالقهوه يا زلمة. طيب مش قادر. خلص بدنا نطلع من اخت هاي الاجواء، بدنا وحده نطلع معها على شو اسمه coffee shop، بتصير تحكي لك مفيه، بدنا مفيه هاي يا زلمة. اخر بنت تعرفت عليها مش عارف ايش صار الموقف، صارت تقول لي اسمع وانا بفضى عرضك اذا بتقعد تطلع حواليك بفضى عرضك، انا الشاب مش انتي. في رجاء كل البنات اللي عندي على سناب كل وحده بتبعت لي الحين مفيه، الحين بدكم تبعتوا مفيه، خلاص بدنا كلياتنا نعيش الاجواء، كل المقاطيع اللي في سناب والشباب المقاطيع اللي ضاع عمرهم هم يستنوا ولا مش حيزبط، خلاص اسمع مني ولا عمره بصير. الحين بتقوم تبعت مفيه وخلص وعيش حياتك، عيش. بدنا نكسر سناب واحنا نكتب مفيه خلص. ايه صارت تقول صينية دجاج بالبصل ما نصها محروق يا حجة. وبالاخير بتيجي امك تطلع عليك بتقول لك يما دخلت في ال30، يما دخلت في ال30، ما هو من عيلة الرهيبة يا حجة، من المناخير اللي في العيلة. لا هذا الوضع مش مطمئن حقيقة، يعني الوضع هذا يعني بخليك تقعد هاي القعدة. طبعا الشباب اللي عندي على سناب انا عارفهم، انا عارف وضعهم، كله قاعد بشمط شده، الحين قاعدين معصبين وبشمط شغل الكبه في صباح صاحبه، قول له يا زلمة دبلت لك اياه. شو الحكي الفاضي؟ الناس اللي سهرانة ابعتوا لنا شوي يا زلمة، مخنوقين مخنوقين احنا يا زلمة. شو اسمه، شفنا واحدة طويلة بطلنا نجمع. إيه لا لا يا عم، لا يا عمي خلص مش قادر، مش قادر. افتح المستودع وطلع الشناتي، طلع الشناتي، انزل على عماني، لا انزل على عمان. بعد ما شيكت كشف حسابي انا بفضل اني اطلع التميمي اجيب حليب المراعي. ايوه انت خليك متصمد لنا، انت خليك متصمد لنا. والله العليم يا جمارو انه شكله انا وانت مطولين مع بعض، مطولين. الله.